فضيلة الشيخ، يقول السائل: هل من رزق بالبنات في هذا العصر وصبر وصابر ودعا الله وتوسل إليه بأسمائه الحسنى وصفاته العلى وكل عمل صالح وسأل الله بأن يرزق هؤلاء البنات بإخوان لهم، هل في ذلك من بأس؟ أثابكم الله. ليس هناك بأس أن تسأل الله أن يرزقك ذكرا يخلفك ويكون وليا لأمرك من بعدك، ليس في ذلك بأس ولا حرج عليك. وإذا توسلت إلى الله عز وجل وسألته فهذا هو المطلوب شرعا، أن العبد يسأل الله من فضله، وليس الذكر كالأنثى. ولكن أخي الكريم، الأنثى خير كثير ونعمة من الله. صح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من ابتلي بشيء من هذه البنات فأدبهن فأحسن تأديبهن وعلمهن فأحسن تعليمهن إلا كن له سترا من النار. فهذا يدل على فضل البنت والبنات وفضل تربيتهن، لأنك إذا ربيت هذه الأنثى فهي أم أولاد المسلمين غدا. وكم من تربية صالحة أخرجت للأمة رجالا وعلماء صالحين وأئمة وأخيارا مصلحين. فلا تظن أن الأمر فقط خاص بالذكر، بل فضل الله عظيم. وفي النساء من الخير في بعض الأحيان تكون المرأة عن 100 رجل من خيرها وفضلها، وقد رأينا هذا في القريب والغريب. وحدث الأخيار والصالحون على مر العصور والدهور بذلك. فالأنثى لا تستقلها، بل هو خير من الله. وكان من شأن أهل الجاهلية أنهم ينتقصون النساء والمرأة فيها خير كثير، فإذا أدبها والدها ورباها فأحسن تأديبها وتربيتها يكون من ورائها الخير العظيم والنفع العميم للمسلمين في الخاصة والعامة. وأما كونك لا ترزق إلا البنات فما يدريك. فأحد الإخوة رزق قرابة 7 بنات ثم رزق من بعدهم 5 أولاد ذكور، في بعض الأحيان يهب الإناث ثم يهب الذكور من بعدهن. وهذا عطاء الله عز وجل، فهو يرزق من يشاء إناثا ويرزق من يشاء الذكور، أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيمة. المطلوب شرعا من ناحية العقيدة الرضا بقضاء الله وقدره والتسليم لأمره. فكم من رجل عنده ولد يتمنى أنه لم يأته، وكم من رجل عنده أولاد ذكور